هياته هياته يا عيال، بالرمان وبالمشمش. افتح العب بالرمان. شو هذا؟ بحبيبات، تشوفون لو لا؟ باعوا كبطنا حبيبات. كل ريحه رمان. بسم الله. شنو الطعم هذا الرهيب شباب؟ صدقوني مو مبالغه، اصلا ما اعرف اهل البيج. خلاص خلاص خلاص، بعد ما اريد. الصندوق كله اخذه ابو البيج. سوي لي box حامض، سوي لي box بس قمر الدين بشرفك، انا اشتري منك. خلينا نجرب المشمش. المشمش، نقول بسم الله. بعد شنو يجي اياها؟ زبيب وجوز. حتى هذه يقوي الذاكرة شباب. هاي الصحه، دا تشتري صحتك. رهيب رهيب. شنو هذا؟ راشي راشي. ناقصنا دبس، بلكت حاطين لنا دبس. عسل، بس انا شاك بعسلكم. عسلكم كنا مو طبيعي، بس عادي. اهم شيء هذني، اهم شيء هذني. شنو هذا؟